هاد الحيوانات كيبداو بحرف الخاء، الا جاوبت عليهم غتربح معايا 50 درهم. كاين خنزير. خنزير. كاين خروف. اه، تبارك الله. الثانية. خنفساء. الثالثة. جاوبت معايا الأسئلة ياك؟ الثلاثة اللي كاينين. آه. بالصحة والراحة. الله يحفظك. الله يحفظك، ربحت معايا 50 درهم. يحفظك حبيبي. قول لي يا بنتي واحد السؤال. مرحبا. هاد اللبسة باش تقامت عليك؟ تقريبا بلا les accessoires 5000 درهم. 5000 درهم. بلا les accessoires. les accessoires شحال؟ شنو زعما؟ les accessoires بحال كاين ال perruque، كاين هاد اللعيبة اللي الفوق، كاين les lentilles، كاين هاد الحزامات، كاين هاد القطيب، هادو تقريبا داو 1200 درهم. هاد اللبسة شريتها من اكادير نيت هنايا ولا؟ كنقادها، كنذبح حدارس. كنذبح حدارس باش كناخذ رجل. الله يحفظك. اسراء، الجلدة ما يمكنش تخرجها قد هكا، شي صغيرة. ولا بزاف. انا راه كاينين جوج هنا، كاينين جوج هنا، كاين درس. أربعة. اربعة درس اللي كاينين هنا. وكل واحد شحال ساوي؟ على حسب، كاين دابا هذا حنا كنشريوهم في الأول، كنشريوهم مثلا ب 50، 45، كتذبحو، كتبيع اللحم ديالو، كتبيع الراس ديالو، كاين الدراري ديال 200، كتبيع الدواره ديالو. المهم يعني تقريبا كتقام كتبقى غالي. عليك الجلدة تقريبا ما بين 500 درهم حتى 700 درهم على حسب، وكاين الجلدة ديالها تقام عليك ب 1000 درهم.